السلام عليكم. النهارده فيديو مختلف. النهارده جايب لكم بعض الحاجات الغريبه اللي انت ممكن تشتريها من على النت، او ده انا ما كنتش اتخيل ان هي بتتباع على النت. بعيدا عن الصباع الاحمر ده واللسان اللي مش حقيقي ده، في حاجات تانية اغرب من دي. الحاجات دي انا بس اشيل الصباع ده عشان فعلا مضايقني. الحاجات دي جات لي من موقع بانجود، او بمعنى اصح انا طلبتها منهم، لان انا قعدت اصفح على الموقع كده شويه، فلقيت بعض الحاجات الغريبه اللي انت ممكن تشتريها من على النت، او اللي انا ما اتخيلش ليه ممكن واحد يشتري الحاجات دي من على النت. فخلينا نجرب الحاجات دي النهارده مع بعض ونشوف ليه اصلا الحاجات دي بتتباع على النت، وهل انت ممكن تشتريها ولا ما تفرقش معاك. فخلينا نبدا باول حاجه، الحنفيه السحريه. الحنفيه دي او صنبور المايه ده من شركه شاومي. هو ببساطه عباره عن جهاز بيركب في الحنفيه بتاعتك، بيحول الحنفيه بتاعتك من حنفيه عاديه لحنفيه تاتش. يعني الحنفيه بتاعتك بتاعت المطبخ اللي انت كل شويه بتفتحها يمين وشمال، من الاخر كده هتشغلها بالتاتش. مكونات العلبه كالاتي: بيجي لك الجهاز نفسه اللي بيركب في الحنفيه، وكل دي مقاسات مختلفه زي صواميل بتركب على الحنفيه عشان تقدر تركب الجهاز ده. فخلينا نجرب الجهاز ده ونشوف بيشتغل ازاي. طيب الحنفيه دي ببساطه بتشتغل بطريقه سهله جدا. اول حاجه انت بتختار الفلتر اللي يجي على قد الحنفيه بتاعتك، فانت محتاج ان انت تشيل، لو عندك فلتر اصلا في الحنفيه محتاج ان انت تشيله. خليني اقول لكم ان الحنفيه دي ما بتشتغلش غير على الحنفيه بتاعه المطبخ. الفلتر اللي بيجي معاها ما بيخشش غير في حنفيه المطبخ، او ممكن نقول هنا في انجلترا بيمشي الحوار كده، بس لو انت عندك حنفيه الحمام زي دي كده فهتركب في حنفيه الحمام. المهم شلنا الفلتر، فهنبدأ نركب الفلتر اللي بيخش اصلا في الحنفية دي، وبعد كده بتركب الجهاز ده. بما ان انت عندك منطقتين الحنفية تقدر تاخد منهم الحركة بتاعت ايدك، في واحدة من الجنب هنا وفي واحدة تانية من تحت هنا. خلينا بس الاول نشغل الحنفية عشان تبقى الحنفية جاهزة ان انت على طول اول ما تحرك ايدك كده الحنفية اشتغلت، الحنفية وقفت. حط ايدك من تحت، ايه ده يا جدعان؟ تكنولوجيا. فانت لو انت عايز تشغلها على طول تفضل شغاله من الجنب هنا، لو انت عايز بس تشغلها يعني ادوب تاخد ميه وتقفل تاني فمن تحت. وبكده تقدر توفر ميه زي الفل، يا دوب تاخد ميه على قد الحاجه. انا لو عندي بتاع زي ده هروح الحنفيه اشغلها، مش عشان عايز ميه، لا عشان العب بالبتاع ده. طبعا بما ان الحنفيه دي بتشتغل بباور، فاحسن حاجه فيها ان هي ما فيهاش بطاريه. انت بتقدر تشحنها من هنا اهو، من البورت ده، تفتح البورت وتوصلها بالشاحن تشحنها، وبعد كده تحطها تاني في الحنفيه. فحوار حلو جميل. طيب تاني جهاز معانا النهارده هو برضو من شركه شاومي، وهو ال TDS، وده اختصار لكلمه Total Dissolved Total Dissolved Solids، بالعربي اجمالي المواد الصلبة الذائبة. الجهاز هو ده بالظبط، البتاع الصغنون ده عامل زي القلم. ببساطة كده بعيدا عن الكلام المعقد، الجهاز ده بيقيس مدى نقاء المية اللي انت بتشربها، او مش لازم المية اللي بتشربها، المية اللي تحت ايدك دلوقتي. لو انت مثلا في قدامك مية وعايز تقيس المية دي مدى نقائها من المواد الصلبة اللي فيها والمعادن والكلام ده كله، فالجهاز ده بيقدر يقيس الحاجة دي في المية. طيب ايه بقى فايدة الجهاز ده؟ الجهاز ده بيقول لك اذا كانت المية دي كويسة للشرب او لا، او بمعنى اصح بيديك مؤشر تقدر تمشي عليه وتعرف اذا كانت المية اللي انت بتشربها دي نقية. طب هل هي نقية لحد كويس او نص نص او اي كلام؟ ففي ارقام معينة هقول لكم عليها كمان شوية. الارقام دي بتقدر انت تحدد بيها اذا كانت المية دي كويسة ولا لا. هل الجهاز ده بيقيس المية فعلا وبيعرفك اذا كانت كويسة ولا لا، وهل هو مفيد؟ تعالوا نجربه. طيب عشان نقدر نجرب جهاز كشف الكذب ده اللي هو بيورينا احسن ميه فين، فانا الصراحه قلت مش هينفع بس اجرب ميه الحنفيه، انا هجيب ازايز ميه من السوبر ماركت. طيب خلينا نجيب 3 ازايز ميه ب3 اسعار مختلفه. اول واحده سمارت سعرها 60 قرش، وبعد كده هايلاند سعرها 50 قرش، وبعد كده الميه بتاعت تيسكو سعرها 38 قرش. بعد ما جبت ميه من السوبر ماركت مليت الازازه بتاعتي من الجيم، فكده بقى معانا كذا نوع ميه.
معانا الازايز من السوبر ماركت، معانا الميه بتاعت الجيم، معانا الميه بتاعت الحنفيه، واخر حاجه معانا هنا الفلتر ده. الفلتر ده المفروض ان مراتي جايباه على اساس ان هو بيحسن ميه الحنفيه، هي والاولاد بيشربوا منه وبيقولوا ان الميه بتاعته احسن من ميه الحنفيه. انا الصراحه ما بحسش بفرق، بس هما بيفضلوا ده عن دي. فالجهاز ده النهارده هيوري لنا هل فعلا في فرق بين الميه دي كلها وانهي احسن وانهي افضل ميه للشرب. بس خليني سريعا كده اوضح لكم حاجه. الميه من 0 ل 50 المفروض ان دي انقى انواع الميه، بس الميه دي مش صالحه للشرب، لان الميه دي ما فيهاش اي معادن، ما فيهاش اي حاجه، فانت اصلا جسمك محتاج شويه معادن. في نفس الوقت لو المعادن اوفر في الميه فوق ال 300 فمعنى كده ان الميه دي مش صالحه للشرب او مش كويسه ليك. فاحسن رقم هو ما بين ال 50 وما بين ال 150. كل ما تنزل لتحت من 150 ل 50 كل ما الميه تبقى افضل. فخلينا نشوف الميه دي هتطلع درجات كام. طيب اول ما بتشيل الغطا بتاع الجهاز في جزء حديد جوه هنا، هو ده اللي بيخش في الميه وبيقيس الميه. اول ما بتشغل الجهاز بيديك قرايه 0. خلينا بقى نبدا باول ازازه ميه وهي السمارت. المفروض ان هي اغلى حاجه معانا النهارده، المعلم بتاع الليله. بسم الله. مديانا 240 239 240. خلينا نكتب هنا 240. نظف الجهاز. تمام. هو رجع تاني 0. ونخش في الارخص شويه وهي ميه الهايلاند 194. نخش على ارخص حاجه، الرخيص قوي بتاعنا النهارده، وهو ميه تيسكو. والله النهارده انا خلاص مفيش مفاجآت. 79 80. تيسكو 79، يعني افضل من الاتنين دول. ارخص ميه في السوبر ماركت طلعت احسن من اغلى ميه في السوبر ماركت. نخش في الميه بتاعت الجيم اللي انا بشربها يوميا في الجيم. 173. 173، يعني ميه الجيم اللي هي الحنفيه بتاعت الجيم ما زالت احسن من اغلى ازازتين ميه في السوبر ماركت. طيب نيجي بقى نخش لميه الحنفيه بتاعت البيت عندنا، الميه اللي انا بشرب منها على طول. 172، يعني تعتبر زيها زي ميه الجيم، فده معدل كويس. يعني حنفيه الجيم زي حنفيه البيت، وده اعتقد من وجهة نظري يعني يدي الجهاز ده مصداقية كبيرة، ان حنفية الجيم زي حنفية البيت. نيجي بقى لاخر مية معانا النهاردة وهي مية الفلتر اللي هي المفروض احسن من مية الحنفية. انا الصراحة مش مصدق يعني، بس قشطة اما نشوف. انا مراتي تفرح قوي بالنتيجة دي. 135، يعني مية الفلتر اللي هي شارية ده احسن من مية الحنفية العادية، واحسن من ازاز المية اللي احنا بنشتريها من السوبر ماركت. واو، لا الصراحة نتائج مفاجأة مفاجأة، خصوصا ان فعلا مية الحنفية بتاعت البيت هي مية حنفية الجيم. فده يعني يقولك فعلا ان المقياس ده حقيقي. بس فكرة بقى ان سمارت ووتر اللي هي المية الغالية درجتها اعلى بكتير من درجة الحنفية، ده يعني مصيبة. بس ببساطة هو ده فكرة الجهاز بتاع قياس ال TDS في المية. طبعا الدرجات دي هتختلف على حسب البلد اللي انت عايش فيها والمية اللي انت بتشرب منها، فلو انت حابب تعرف المية اللي انت بتشرب منها دي المعدل بتاعها كويس ولا لا، ممكن تبقى تجرب الجهاز ده. تالت جهاز معانا النهارده هو الجهاز ده. هو جاي كده، ده الباكج بتاعته، عباره عن كيس بلاستيك كده، وتحس ان هم قرفانين منك وهم باعتينه، بس هو كده. المهم ان الجهاز ده عباره عن فلتر، بيرسونال فلتر او فلتر شخصي، بتقدر انت تاخده في اي مكان تروحه. مثلا هتتسلق في الجبل او رايح حته ما فيهاش ميه في الصحراء وهتموت، فتاخد معاك الفلتر ده. المفروض ان هو بيفلتر الميه بنسبه 99.9% فيعني بيفلتر حلو. فانا الصراحه مش ناوي ان انا اجرب الفلتر ده في نفسي، يعني مش ناوي مثلا ان انا اجيب ميه معفنه واشرب بالفلتر ده فتطلع لي حلوه، ولكن انا فكرت اعمل حاجه حلوه. طيب خلينا نقيس الفلتر ده النهارده بنفس الجهاز اللي قسنا بيه درجات الميه دي. فاللي هنعمله كالاتي دلوقتي، بما ان ميه سمارت ووتر هي حققت اعلى نسبة TDS، فنوصل الفلتر ده بالمية دي ونفضيه في الكوباية دي، وبعد كده نقيس
التي دي اس بتاع الميه دي بعد ما عدت على الفلتر. هل هي فرقت؟ هل مثلا الدرجه بتاعتها نزلت فده معناه ان الفلتر ده فعلا شغال، او ما فرقتش فده معناه ان الفلتر ده اي كلام. فيلا بينا. الفلتر فكرته بسيطه جدا، هو ليه هنا زي شفاطه كده بتسحب انت منها الميه، وهنا بقى جوه الفلتر كله اللي بيفلتر الميه وبيخليها صالحه للشرب. فانا هعمل الحوار ده، مش عارف هينفع ولا لا، بس انا هحط الخرطوم ده جوه الميه. هي الميه بتطلع برغوه كده، لون غريب، بصوا كده طالعه سودا، فالمفروض ان دي احسن من ميه الازازه. خلينا نقيسها. صفرنا الجهاز، تمام. المفروض ان دي ميه متفلتره فتطلع درجه احسن من ال 240. الميه عامله 294، يعني درجه المعادن اللي في الميه دي رفعت 50 درجه فوق المعدل الطبيعي. هي الصراحه اصلا الميه شكلها مش عاطفي خالص، فلا الفلتر ده غالبا فكسان. رابع حاجه معانا النهارده وهو ال 3 دي بن. ال 3 دي بن ده المفروض ان انت بترسم اي رسمه تتخيلها او اي شكل تعمله، وده بيحوله الى حاجه حقيقيه، يعني حاجه ليها ملمس زي اللسان ده كده. انا الصراحه مش عارف بيشتغل ازاي بالظبط، بس تعالوا نجربه. طيب خليني في الاول اقول لكم ان القلم ال 3 دي ده محتاج حد يكون بيعرف يرسم، يعني ما ينفعش انت تكون ما عندكش اي معلومات في الرسم والرسم بتاعك وحش وتستخدم القلم ده. فانا طبعا بما ان انا الرسم بتاعي ضايع في البلاله، فانا خليت مراتي ترسم الفراشه دي، تمام، وهتبدا تمشي عليها بالقلم لان هي طبعا احسن مني في الموضوع ده، وتحول الفراشه دي ل 3 دي. دي الماده اللي بتخش جوه المسدس ده عشان ترسم بيها، جايه معاه اللون البامبي والازرق والابيض. اتفرجنا على شويه فيديوهات عشان نعرف بيشتغل ازاي بالظبط. هو معقد حبتين، بس يعني محاولات ممكن تفشل شويه، بس يعني ممكن نطلع حاجه في الاخر. فخلينا نجرب. طيب خلاص خلصنا الحمد لله. ما هو مش خلصنا، هي اللي خلصت، يعني انا ما عملتش حاجه، كنت قاعد اتفرج بس وقاعد اصور. قبل ما اوريكم النتائج عايز اقول لكم ان القلم ده جامد جدا، وعايز اقول لكم ان انت محتاج تتمرن جامد قوي بالقلم قبل ما تفكر انت تعمل اي حاجه. يعني هي في الاول قعدت تحاول شويه محاولات كده، محاولات فاشله، بس يعني في الاخر عملت شويه حاجات حلوه. فخليني افرجكم هي عملت ايه. الحاجات اللي انت شايفينها دي كلها هي كلها محاولات اول مره، يعني هي اول مره تستخدم الجهاز ده، فما بالك بقى لما انت تتمكن منه انت ممكن تعمل حاجات جامده جدا. بس خليني اكد، انت محتاج يكون عندك موهبه الرسم، لان انت لو ما عندكش موهبه الرسم زي كده الجهاز ده مش هينفع معاك، مش ليك. اخر حاجه معانا النهارده وهما اللعبتين دول، لعبه التعبان ده ولعبه الفار دي. المفروض ان دول العاب غريبه مريبه رهيبه. المفروض ان التعبان ده بيتحرك وبيعمل حوارات، فانا فكرت نجربه في حنين ويوسف. واضح ان كل المحاولات بقت بالفشل. الوحيد اللي
هو يوسف. طيب يا رب يكون الفيديو النهارده عجبكم. هو فيديو بسيط غريب سريع كده في السخان. انا الصراحه ما كنتش ناوي ان انا انزل فيديو الاسبوع ده، بس يعني ما رضيتش ما انزلش فيديو. اليومين دول اهلي جم من مصر فقاعدين معايا في البيت. الناس اللي متابعه على الانستجرام هيكونوا طبعا شافوا المحشي والحاجات اللي بتعملها امي وكده، فاعذروني يعني لو مقصر اليومين دول في الفيديوهات، بس يعني حابب اقضي شويه وقت معاهم. ان شاء الله ناوي الاسبوع ده اخدهم واسافر، ويعني هصور فلوج جميل كده ان شاء الله يعجبكم. ان شاء الله ده لو سافرنا يعني باذن الله. هسافر 3 ايام وهرجع في نفس الاسبوع، فان شاء الله احاول امنتج الفيديو عشان ينزل لكم الجمعه اللي جايه باذن الله. لو انتم مش متابعيني على الانستجرام تابعوني على الانستجرام، لان اغلبيه الابديتس والحاجات اللي انا بقول عليها بسرعه يعني مفيش وقت ان انا اعمل فيديو كامل عنها، بتنزل على الانستجرام، او يعني ميني فلوجز. بنعمل احيانا ميني فلوجز على الانستجرام. وحاجه مهمه جدا، الاحصائيات مؤخرا بتقول ان اغلبيه او نص الناس اللي بتتفرج مش عامله سبسكرايب. فلو انت مش عامل سبسكرايب، الزرار الاحمر اللي تحت ده دوس عليه، وبعد كده هتلاقي الجرس. دوس على الجرس مش هيشتغل، دوس عليه هينزل لك كده قائمه يقول لك اول او الكل او مش عارف ايه، فانت تختار الكل عشان يوصلك اي نوتيفيكيشن لو اي فيديو نزل او اي حاجه نزلت على القناه. لو النوعيه دي من الفيديوهات عجبتكم، انا غيرت السيت اب بتاع المكتب بتاعي عشان نعمل لكم الفيديو ده مخصوص، بس بعد كده ترجع تاني. بس يعني لو حابين الفيديوز من النوعيات دي، ممكن نقعد هنا في المكتب ونعمل شويه فيديوهات، نجيب حاجات غريبه حاجات عجيبه كل حاجه يعني ان شاء الله. الحاجات دي حلوه الصراحه، انا الصراحه عجبني الموضوع. فلو انتوا عجبكم الموضوع ده ممكن نعمل منه فيديوهات تانية. وبس اشوفكم ان شاء الله الفلوج اللي جاي. السلام عليكم. حاجه اخيره نسيت اقول عليها، لو انتوا حابين تشتروا اي حاجه من الحاجات اللي ظهرت في الفيديو ده، ما عدا طبعا الفلتر اللي طلع اي كلام ده، هتلاقوا اللينكس بتاعت الحاجات دي في الديسكريبشن، تقدروا تشتروهم على موقع بانجود. الفيديو ده مش اعلان، الفيديو ده ريفيو، فزي ما انتوا شفتوا انا بقول رايي بصراحه في اي حاجه. بعض الحاجات ملهاش لازمه اترمت في الزباله، وبعض الحاجات لا كويسه فعلا الواحد ممكن يستخدمها او ممكن تنفعك. فاللينك في الديسكريبشن.